السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. كيما عودناكم مسلسل اسنزا كل يوم ان شاء الله باذن الله، كل يوم يجيكم بجديد. les clients تاعنا كيما موالف نقول لكم، اللي قالكم بالبديه تبارطاجوا معنا ال maximum، صاي تبارطاجوا معنا ال maximum باش بالخف نبدو في ال live. C'est bon les clients تاعنا. المهم جماشه جبت لهم اليوم. اليوم كاين غير les couleurs. Les couleurs ياك. اليوم جبنا لكم les couleurs اللي كانوا ناقصين بزاف، صوالح كانوا ناقصينهم les couleurs. سولي لهم غير بالخف. Col roulé تاع 50 تاع 60000 زوج ب 100000. ها والله راه فيه في ال gris، فيه في ال bleu nuit، فيه في ال bleu roi. هذا les clients تاعنا 60000 زوج ب 100000. Voilà فيه في ال vert eau، فيه في ال blanc، وفيه في ال noir. C'est bon les clients تاعنا. Les vestes هادو تاع نيويورك راهم عاودوا دخلوا ب les tailles تاعهم. Même هادي تاع ال M، هادي تاع ال M تانيك راهي عاودت دخلت. هادي تاع 320. ها ايوا هادي تاع 320 وهادي تاع 290. هادو زوج 290 وهادي 320. Bon هادي ال gris جبناها اليوم راحت اليوم، صحيح سبحان الله ال gris كاع بانت لهم يشرو ال gris. المهم بالك باذن الله بالك غدوه ان شاء الله تدخل، ماشي sûr تاع الشواله. المهم هادي تاع 320 mille. الله يخليكم les clients تاعنا بارطاجوا معنا ال live بالخف. توري لهم غير les couleurs تاع هادي تاع الفيستا. هادي la couleur شابه بزاف، 280 في ال jaune. ما شاء الله. هذا بال jaune وهذا بال brique. كاين كيما هكا pied-de-poule، الله يبارك. هادي poche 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 كاع فيهم poche، ولا كاع فيهم poche. ماناش هنا. كاين في ال marron وكاين في ال bleu تاعها. وري لهم bleu تاعها، bleu تاعها شابه بزاف. Bleu تاعها غير تجي تكمل، غير تجي تكمل، غير تجي تكمل، ما شاء الله. الله يبارك. Les clients تاعنا الله يخليكم بارطاجوا معنا بالخف ال live وقولوا لنا اش تبغوا نوريكم. هذا قالت لك ensemble ما فيهاش papa Noël، نقلق على l'ensemble. مرحبا بك مدام. ها لا زيدوا نوريهم غير هادو، هادو شغل gilet en laine هذا شنو لهم غير كي هذا تاع 190. ها parce que هذا راه كل يوم يكمل، كل يوم يعاود يدخل، نعاودو نفكروهم غير به. المهم راه فيه في ال beige clair، خليهم غير هنا. راه فيه في ال rose، راه فيه في ال gris، فيه في ال marron، فيه في ال blanc. ثاني فيه normalement كاين couleur 6. هادو 6. 6 نيشان. اي غير mais راهم الاخرين. وكاين هذا الطويل جاي manches تاعه élastique. صاي ها هو الطويل manches تاعه الاستيك، هذا دار 200000. وهذا تحتاني هذا ب les poches تاعه جاي شباب ما شاء الله. فيه لا فيه deux poches، وحده منا وحده منا. هذا دار 190. C'est bon clients تاعنا. وكاين كيما هكا جاي ب les boutons، هذا جاي كسير ب les boutons ثاني ب les couleurs، كاع فيهم 6 تاع les couleurs. Bon كاع فيهم هاد les couleurs، كاع راه فيهم هاد les couleurs. صاي كاين كيما هكاك هذا بالضفيره ما شاء الله ثاني 200000 200 mille. راه كاين cape هذا تاع 100000 مازال disponible. كاين كارديغون هذا تاع 100000، راه كاين زعما السلعة ما شاء الله راهي كاينه. Les survêts pink تاع 340. الله يخليكم بارطاجوا معنا بالخف ال live غير باش نوريكم السلعة تاع اليوم. Les chemises تاع 120 mille، هذه شوية راهي معوقه. هذه شوميز تاع 120 mille، هذه اللي وريناها لكم البارح اللي عاودت دخلت ما شاء الله. Les survêts تاع 250. C'est bon هذيك خليها من بعد، خليها من بعد. الله يخليك وري لهم غير l'ensemble parce que كاين les clients تاعنا سقساونا على l'ensemble classique، حلوا لهم غير واحد وشوفوه. Bon les costumes كاين راه كاين تاع 450 وكاين تاع 540. صاي غير 4 و5 قلبوها نيشان. وفيهم من 36. هذا عندكم هذا ما شاء الله، هذا costume، هذا فيستا تاعه وبونطالون دار 450 mille. فيه les tailles من 36 حتى ل 46. C'est bon. كاين les blazers هادو صحاب الكلاسيك، صحاب الكلاسيك جو مرحبا بكم. ها لا هادشي نبدو لهم غير في ال live تاع اليوم ونورو لهم les jupes. Bon هذا تاع البارح، ما شاء الله. تاع البارح هذا تاع 230، هذا تاع 200 الف. فكروكم غير بالبارح شا كان كاين. ايوا بسم الله. Bon les clients تاعنا، البارح ورينا لكم ال sweat. البارح في ال live تاع البارح رانا ورينا لكم ال sweat، بصح ما ورينا لكمش كاع les couleurs. كون ماشي ما ورينا لكم، ما دخلوش كاع les couleurs. اليوم راهم دخلوا les couleurs و les tailles. Ça y est، كيما هذا في الكسير، هذا في الكسير كيجي. موديل طويل. هذا موديل قصير وكاين موديل طويل. هذا موديل طويل. Ça y est، هذا موديل قصير، راه فيه في ال vert، فيه في ال blanc، الله يبارك. وهذا ب les tailles، هذا فيه من ال S حتى لل XL، وال XL تاعه تلبس حتى 3 XL normal. Ça y est، المهم هذا modèle coupé، هذا موديل هايو modèle coupé. فيه في ال noir. فيه في ال noir. هذا راه فيه quatre couleurs. voilà كي داير جاي coupé، يوصل هنا ولا تاع الاخر. والطويل يجي هاود، الطويل تسحب حجاب تاع الاخر. المهم الطويل يجي هاود. هاولا الطويل، الطويل شحال فيه من couleur؟ تقولي شحال فيه من couleur؟ 10، 11. فيه 12، فيه 11، زيد له واحد. الله يبارك. هذا الاول. هذا الاول فيه ال orange، فيه الزوج، اي couleur madame. دخلوا غير دروك. قبسه تاع اقلام ملونة تاع 12 رينا. فيها ال rose. Bon ال rose راه متنوع. ها ال rose، فيه هنا ال saumon، فيه ال rose fuchsia. هذا تاع الحلوى. Bon ها ثلاثة تاع les roses، فيه هذا ال rose، فيه ال saumon، فيه ال rose كيما هكا، وفيه الروج. هذا الروج وريناه لكم البارح. الله يبارك. فيه في الباج. الباج تاعك شباب. الله يبارك. وري لهم غير باللي oversize. ها نشوف نوريكم غير باللي oversize. الله يبارك. المهم هادو يلبسوا ما شاء الله، يليق لكم ياك. انا ندي واحد. شو كي داير بصح couleur؟ هادي تاع بيرشكا. تاع باش، الله يهديك. Voilà، فيه في ال marron chocolat، الله يبارك، فيه في ال blanc. كاين blanc قصير و blanc طويل. في القصير وكاين في الطويل. ها في الطويل وفي القصير للزوج. المهم فيهم les poches للزوج، راه فيهم les poches تحت. Même prix. فيهم gris وايوا، وللزوج même prix، للزوج 190 الف. هادي نسينا باش نقولوها لهم. غادي قارع نقول لهم موديل اللي راه جاي من موراه فيها في ال noir. المهم قاعد شنو نقول لهم، هذا الطويل وهذا القصير. Ça y est، هذا 190 وهذا 190، اي كيف كيف. حاب grande taille. ودخل هادي اللي قالها، هادي dédicace spéciale. هادي grande taille. تعرفه نبيل الدب؟ ما تعرفاش نبيل الدب؟ ايوا نبيل الدب قال لكم هادي شغل معايا يحوس على tricot grande taille ما تلاقاش. هادي جد علينا واحد من بلكحل tellement، الله يبارك، ما تلاقاش مسكين. هذا مسكين ما شاء الله. هذه عادة S M، هذه S M. 2 mètres carrés هنا. الله يبارك. شنو نوريها لهم غير في الماركه. شوفوا les clients تاعنا، صحاب ال grande taille ولا صحاب الحجاب اللي يبغوا يلبسوا حاجة large بزاف. شوفوا فيه هنايا حله خفيفة ما شاء الله. المهم هذا فوق ال grande taille، هذا big size direct. Ça y est، راه فيه في ال rose، راه فيه خمسة تاع les couleurs، راه فيه في ال orange، راه فيه في ال vert، وفيه تانيك la couleur اللي يبغوها كاع، ال noir هاولي. الله يبارك. المهم هذا عندنا قال الجمل قدر يبان هذا. الله يبارك. وفكركم ب la chemise اللي راهي عاودت دخلت، حوستوا عليها بزاف، قلتوا لنا اما وين تعاود تدخلوا انت. الله يحفظك، مرحبا بكم. هذه شابه بزاف، الله يبارك. ما شاء الله. المهم هذه ايه ما قلنا لهمش، قارع الشابه. ال prix تاعها؟ Prix تاعها 190، كيما هذا كيما هذا كيما هذا، هادو كاع الثلاثة 190 الف. C'est bon les clients تاعنا، الله يبارك. خدمة توصيل مدام كاين 40 58 ولايه. Ça y est، 58 ولاية راهي كاينه. نخدموا مع شركة ياليدين. رسل لنا غير message في فيسبوك، شغل في ال message ميسنجر، دوك واحد يريبونديك وديري la commande تاعك، باذن الله توصلك وتفرحي بها. مرحبا بك. هاد الشيميز دارت 220. 220 mille، 220 الف. فيها S M L XL، هذه فيها من 36 حتى ل 42. راه عاود دخلت ب les couleurs تاعها. اكدنا غير على اللي راهي جاية la couleur اللي من موراها. هادي la couleur ال noir et blanc. ما شاء الله عندك، الله يبارك كي دايره، الله يبارك ما شاء الله. ولي لهم غير عاودوا لي لهم بلي marron بلي عاود دخلت. واه الله يبارك. المهم هادي دارت 220. عرفتو جمال، غير نورو لهم les jupes. Parce que بزاف سقساونا تاني على les jupes. شوف les clients تاعنا، نوريكم les jupes. شوف لي شوية penderie. عندك؟ لا لا، bon les clients تاعنا، les jupes كاين هادي في ال bleu nuit، هادي bleu nuit، bleu nuit بال blanc، ça y est. كاين كيفها، صبرت، وين راهي؟ كاين كيفها normalement bleu foncé. Ceinture. ايه صح، ça y est ça y est ça y est، هادي بلا ceinture وهادي بلا ceinture، للزوج داروا 140 الف، 140 mille les clients تاعنا. هذه هي. كاين هادي la couleur زوجة تاعها، وريها لهم la couleur زوجة تاعها في ال noir، ما شاء الله. هذه ما تجيش plissée، هذه تجي évasée، ما شاء الله. دارت 140، 140 mille. وراهي ثاني كاينه واحدة ثاني كيفهم. ثاني بلا حزامه. بلا حزامه، كملت هذه. ايه هذه كاين كيما هاك، هذه في ال marron، هذه في ال noir، في ال marron، هذه بلا حزامه، noir بالحزامه، وال bleu nuit كاين بلا حزامه وكاين بالحزامه. C'est bon، هادو كاع les jupes اللي راني نوريهم لكم داروا 140 mille. راه كاين. كاين هذه. هكا في الزبر، الله يبارك، ما شاء الله. هذه في ال noir، normalement فيها les couleurs واحد اخرين، هذه تاع الاخر لا ياك؟ هاي ان شاء الله نعاودو ندخلوهم لهم. هذه تاع الشتا، شنو هما ال qualité تاع ال tissu كي داير. هذه في الحاميه، هايوا هذه في الحامية دارت 140 الف، 140 mille، اه ب les couleurs تاعها. كاين واحد اخر هذا. هذا تاني tissu واحد اخر. لا، كيفهم. اه كيفهم، ايه صح، ايه جاي هذاك شوية clair. Ça y est ça y est ça y est ça y est، فهمت، ça y est فهمت. وكاين skaï، شو عاودوا لي لهم skaï. ها هو لي skaï، هذه بلا حزامه وكاين اللي بالحزامه. حزامه كملت. اه حزامه كملت، هي ça y est ça y est، باذن الله ان شاء الله. وكاين تاع Papa Noël، كاين تاع 50,000، تاع 50 mille. Bon هادوك les jupes اللي وريناهم لكم كاع 140 mille. وكاين هادي plissée، الله يبارك، دارت 50 mille بها بلا doublure تاعها. كيما قال لك جمال، انا ندبر راسي هكا. C'est bon les clients تاعنا، الله يخليكم بارطاجوا معنا maximum هذا ال live، نوريكم الموقع تاع المحل وين رانا. السلام عليكم، مرحبا بكم. Bon les clients تاعنا، رانا في centre commercial سموه Les Galeries. C'est bon، هاولي محل اسينزا، راه فوق premier étage، رانا حدا فيتامين. تجو هنايا، مرحبا بكم. رانا الفوق premier étage، راه كاين اسانسير باش تطلعوا عندنا. راه كاين خونا منا عنده صوالح تاع les bébés، الله يبارك. C'est bon، راه عنده قش ما شاء الله، اه والله الله يبارك. راه كاين دروج وراه كاين l'escalator. C'est bon، المهم رانا في العقيد لطفي، رانا في وهران، عقيد لطفي حدا ال rond-point تاع Palais d'Or. C'est bon، اللي بحرت لها تجي ال rond-point تاع Palais d'Or، تعيطنا في التليفون، رانا دايرينها في la page، تعيطنا في التليفون نورو لها الموقع تاع المحل وين جاي exactement. المهم مين تجي داخل ال centre commercial، ها les plaques ال centre، شغل الدخلة تاع ال centre commercial، راكم داخلين غتلقوا plaque اسينزا، تطلعوا على l'escalator تلقونا فوقا، رانا مع ميكازا. ها الله يبارك. مايكو، bon ها ولا ال rond-point تاع Palais d'Or، راكم جايين من ميريديان ولا راكم جايين من كاناستيل، غادي تلاقوا ال rond-point تاع Palais d'Or. C'est bon، تطلعوا كشغل رايحين feu rouge تاع ميلينيوم، feu rouge صامت، feu rouge الاول، كشغل راكم داخلين العقيد لطفي. ها feu rouge الاول تاع clinique زيان، غادي تلقوا كناري، هذا كناري يبيع les glaces. حنا رانا tout juste en face ليه. C'est bon، حنا رانا tout juste en face ليه. كاين ميكازا، هاي ميكازا هنا، كاين فيتامين اسينزا، هاي فوق premier étage. تدخلوا منا طلعوا عندنا في premier étage، ومرحبا بكم les clients تاعنا. المهم الله يخليكم les clients تاعنا، بارطاجوا معنا maximum هذا ال live وطاقوا كاع، ما راكمش طاقوا صحاباتكم، ما راكمش طاقوا بنات خالاتكم، ما راكمش كاع طاق طاق شغل نسيتوه كاع. Ça y est، الله يخليكم بارطاجوا معنا هذا ال live ومرحبا بكم، وان شاء الله باذن الله راه كاين جديد شباب غدوه ان شاء الله، ومرحبا بكم وتصبحوا بخير.